تعالى وبركاته. المهم بالنسبة لهذه الوقفة هذه، حنا اعضاء الجماعة السلاليه لقبيله اشجع. المهم كنمثلوا هنا الاغلبية ديال الفخاضات اللي كاينه في القبيلة ديالنا. حنا هنا كنتواجدوا بناء على طلب كنا حطيناه هنا على المهم واحد اقتراح اللي كان داروا معنا القائد ديال كسميتو القصبة، على اساس باش ان يكون اجتماع مع رئيس الدائرة كيخص الاراضي ديالنا. كانوا الاخوان كانوا قبلنا سبقوا باش انهم نصبوا واحد الخيمة، كيطالبوا حتى هما بحقهم لانهم هما كينتميو عندهم كسميتو الفخذه ديال المسايس ولا النبت هما بلاد. ومن بعد حنا كنا اللقاء الثاني كان كيجمع جميع الفخذات اللي كاينه في العيون سيدي ملوك، حتى حنا كنطالبوا بنفس الشيء. حنا مستغلين، كاينين هنا اللي مستغلين الاراضي السلاليه وكاينين اللي اعضاء الجماعة السلاليه. كاين فرق ما بين المستغلين، وحنا الاغلبية اللي كنتواجدوا هنايا كمستغلين. كنتمناو ان هذا اللقاء هذا يفضل واحد الحل، وان يكون محضر باش نشوفوا حتى حنا على حسب الحقوق ديالنا. اللقاء هو كانت جات واحد اللجنة من وزارة الداخلية من قسم التفويتات، وكانوا داروا اجتماع مع التجزئات السكنية، وكانوا حنا استثناونا. normalement حنا كاينه واحد الاتفاقية ما بين النواب السلاليين الجماعة السلاليه وما بين البلدية وما بين الاخر ما بين كسميتو النواب السلاليين. بغينا نعرفوا فين وصلت هذيك الاتفاقية ديال 20%. انا معكم ملكه التوري، الجماعة من ذوي الحقوق ديال الجماعة السلاليه قبيلة الشجاع. من 2019 وحنا كنناضلوا على الحقوق ديال الجماعة السلاليه. من 1998 شكايات في وزارة الداخلية، ملي كان الوزير الداخلية وزير العنصل، والقبيله ديالنا كتناضل على الاراضي اللي هما كيتنفعوا منها وكيستغلوها، اللي كانت منها حتى الاراضي ديال اللي كانت خاضعة للنظام ديال المياه، وزارة المياه والغابات. بداو الناس كيتفاجئوا ملي بدات الاراضي المستغله ابا عن جد كيتفوت للجمعيات السكنية بالعيون الشرقية، وهما 5 ولا 6 ديال الجمعيات اللي كنهضروا عليهم حنا كقبيله الشجاع. هاد الجمعيات كانوا في هاد الاراضي السلاليه كانوا فيها النخل، كاين النخلة اللي في عندها 100 عام، وكاين ارض سور تراثي من عهد الملوك العلويين. اليوم تهدموا هاد التجزئات وخداو هاد الاراضي اللي كتنفع بها الجماعة السلاليه اللي هي اليمامة والنخله، العهد الجديد، الامل 1 والامل 2. مالين هاد الارض هادي ما ماتوش موتى ديال الله، ماتوا بالفقايص والغدايد وهما كيناضلوا على ارضهم. السيد مشى يتسوق في الامل 1، جا لقى الهرامه تتقلع له في الغلة. العيش ديالو اليومي يعني ارض اللي كان كيتنفع منها، طاح مات، ولدو حماق. واليوم ما جيناش باش نهضروا على الخروقات والظلم والحقره والظلمات اللي كاينه على السلاليين الشجع وعلى الاراضي اللي كنهضروا المستغله واللي كانوا كيتنفعوا منها، ماشي الاراضي الشغيره. النواب ديال الجماعة السلاليه عندنا 2 ديال النواب اللي كينوبوا على 12 فخده، وهاد النواب بجوج بيهم من فخده وحده اللي هي فخده ولاد بوناجي. ما كيمثلوناش حنايا كولاد نابت، ولاد خليفة، ولاد مسعود، ولاد عياد، ولاد ايوب، ولاد جاه الرحيم، ولاد يحيى، ولاد مسعود، ولا ما كينوبوش علينا، وما كينوبوش حتى على ولاد بوناجي اللي هما منهم. لان لا جينا نشوفوا اليوم ولاد بوناجي راهم جايين من العيون سيدي ملوك، وما كيتمشاو على رجليهم قاصدين العمالة من البشويه ديال العيون، قاصدين العمالة، راهم ولاد بوناجي. اليوم بالنسبة للخلاصه ديال كان عندكم اليوم كان عندنا لقاء اللي دار مع سعادة الباشا والقايد نهار الخميس اللي فات، على اساس باش اليوم غادي يجيو ويجلسوا مع الجماعة وغادي يشوفوا الخروقات والمشاكل اللي كاينه عندهم. كنتفاجئوا انهم وقفونا في الباب، حنا اكثر من 40 خلق، وما بغاوش يستقبلونا. بالغفلة دخلوا 3 ديال الناس ما فاهمينش، خرجوا كيغوتوا، لان دخلوا وخرجوا بدون فائدة. لهذا الناس فاض الكيل ديالها اليوم، وخرجوا من البشويه ديال العيون كيتمشاو على الاقدام للعماله ديال اقليم توريرت باش يتلاقاو مع العامل ويطالبوا بالحقوق ديالهم اللي كيناضلوا عليها رجال ونساء من 1978 و 1912 2012 و 2019. راه كينوض جيل تيعيا، راه عندنا واحد 12 مليون اللي خسر، هذه اللي قدامكم غادا في 7 ديال المليون، ولا قالوا فاش نعطيها لهم. طريق ما بين الرباط توريرة العيون وجده قنيطره الرباط، وكتعرف المازوت اليوم بشحال كيدار، ويجي يشوفوا شحال ضاربه ديال الكيلومترات. طوموبيل يلاه double V ضاربه 200 و 2000 ولا لا 12000 وقيله و260 ديال الكيلومترات. كيلومترات اللي ضربات طوموبيل باقا double V لا تحصى ولا تعد. بالنسبة وما وصلناش للحقوق ديالنا. المسيرة كيفاش كانت يعني الانطلاقة ديالها من اليوم؟ حنا جايين، انا جاية من قنيطره كداوي الحقوق، وعندي وكالة شرعية من الجماعة السلاليه، وعندي وكالات من الجماعات السلاليه اللي كنوب عليهم في المجلس الوصايه والمجلس الاقليمي والسلطة المحلية، ومشكورين السلطة المحلية والسريضه اللي تكلف ودار لنا اللائحة ديال اعضاء الجماعة السلاليه بما يرضي الله. ولكن كاين خروقات كبيرة، خروقات كثيرة فوق من الارض ديال الناس المستغلين اللي كانوا كيستغلوا الارض وكيتنفعوا بها. هذه ارض غير قابله للتفويت، غير قابله للتفويت. كاينه الاراضي شاغره، علاش ما عطاوهمش الاراضي الشاغره؟ لي normal الارض الشاغره في القانون 62/17 وفي المرسوم التطبيقي 2/19 373 والظاهر الشريف ديال 2020. الاراضي الشاغره خاصها توزع على الشباب والشابات بالقسمة القانونية. اليوم احنا حتى التمليك عندنا راه ما عندناش التمليك بالقسمة القانونية اللي كيأطرها القانون 62/17. اليوم راه عندنا سيدي التمليك في الاراضي الجماعة السلاليه الشجع اللي تابعه للعماله ديال اقليم توريرت، قال لك بالتراضي. بهذا اللقاء اللي جينا باش يكون مع البشويه، وحنا غاديين على الاقدام العمالة ديال اقليم توريرت. كنشكروا الباشا والقياد اللي التحقوا بنا، وحتى الشرطة اللي حماتنا من الطريق ومن هذا مشكورين. اليوم طلبوا منا ان العامل غادي يدير معنا اللقاء، وحنا في انتظار هذا اللقاء مع ساعة العامل. طلبوا منا 5 ديال الناس، 5 ديال الناس القبيلة اتفقات وبغات الحوار. حنا اليوم غادي ندخلوا وغنديروا الحوار وغنردوا عليكم وكنشكركم.